ما درتش بزاف ديال الحاجات اللي كنبغي نديرهم في نهاري. كيف ما انا زعما كنبغي ندير بزاف الحاجات وما بقيتش كنقدر كاع نديرهم، وصافي، هادشي اللي كاين. قلت لكم كلشي في الاول. المهم نتسناو الناس يتجمعوا شويه. دابا انا باديه ال live بحتى واحد ما كاينش معايا. ناري راه بزاف. الصهد، الصراحة الصهد بزاف، الموت ديال الصهد. وعاد هادشي غير 31 والسيمانه الجاية غتوصل 39 عاوتاني. يا ربي تصبرنا. سلام. مالكي غير تزوجتي وشرفتي ما بقاش عندك طاقه؟ انت كتشوفي اختي، ما جاش معايا الزواج. سلام سلام. مالك يسرا؟ طاقة سلبية. انا الحمد لله عارفه راسي من نهار بديت معاكم، من نهار انا هنايا. بزاف، والله الا بزاف. قلت غنمشي la salle زعما غير نعوم العومه اللي عزيز عليا وكلشي، وما قدرتش. شدي ال live راك غادي تمشي للحبس. التعاليق اللي كيزيدوا يطلعوا لك المعنويات. نيفك تنفخ دابا. انت جيتي تطلعي لي المعنويات مثلا. تشوفوني تنضحك تقولوا هذا راه قالها. صبر نشوف نيفي واش تنفخ ولا لا. لا، نيفي اصلا منفوخ déjà. دابا شوفوا غتبقاو تتنمروا عليا واصلا ما عنديش فين نزيد. واش عندك 20 عام؟ non، مازال حتى العام الجاي عاد ندير 20 عام. راه مرت الملك ماتت وانتي فاتحة ال live. انا ما عارفاش. الله يرحمها يا ربي وتغفر لها يا ربي. فاطمة فوقاش هادشي؟ انا والله ما عارفه كاع فوقاش. وقولوا لي فوقاش ماتت، انا راني ما عارفاش. ها اضحكي لي الدنيا تضحك لك، راكي باقا صغيرة وشابه. غير دابا شوية اليوم وغير دابا. فوقاش قالوها وفين قالوها؟ فين قالوها البنات؟ بلاش، من الاحسن جيت نكحلها عميتها. ودابا انا شفتوني دايرة live كنشطح ولا كنغني؟ ما فهمتش. سدي ال live. المغرب في حداد، يا المغرب في حداد، ولكن انا ما كندير والو. انا براسي راني كنبكي وكنعاود لكم مشاكلي وهمي، ما ماشي جالسة دايرة الموسيقى كنشطح. كتضحكي يا اختي. شي تعاليق كتبكي، علاش كتبكي؟ كتضحكي علاش كتضحكي؟ شنو هاد الزين اليوم؟ هادي بعدا بوحدها اللي طلعت لي شوية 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 المورا. همكم الادسنس راه الكل في حداد. انا ما عارفاش، انا مازال ما سمعتش هادشي كاع، هادشي كامل انا مازال ما سمعتوش، ومازال ما شفت حتى واحد هضر عليه، مازال ما سمعتوش كاع نهائيا وبتاتا. وانا دايرة live ديالي ما كنضحك ما كنغني ما كنشطح ما دايرة حتى شي حاجة. كل واحد مشاكله، كل واحد همو. جيت كنقول لكم اصلا ايامي اللي كندوزها مزمره. نسمعوا الراديو شوية. أنبأهم بأسماء فقلنا إنه هو التواب. صافي تاكد دابا. عرفتي علاش؟ حيت مادام انني نشعل الراديو ولقى كاع الصفحات في الراديو كلهم قران، اذا الخبر صحيح. حيت انا شوفوا كان عارفه بزاف ديال الناس كيبقاو يضحكوا، عارفه بزاف ديال الناس كيبقاو يديروا شي بلانات بحال هكا باش نتي تسدي ولا، ولكن الراديو كله قران. حيت بعض المرات كتلقاي وحده فيها قران بزاف فيهم هذا داكشي علاش الله يرحمها ويوسع عليها. وهذا ما كان، وبسلامه عليكم حتى نتلاقاو في live جديد. bye bye.